صباح الخير، معاكم شريف الصرفي. بالامس في ليبيا حصل تفجير استهدف منطقه الهواري بمدينه بني غازي بسياره مفخخه اثناء تشييع جنازه اللواء متقاعد خليفه المسماري الامر السابق للقوات الخاصه الليبيه وابن عم اللواء احمد المسماري المتحدث الحالي باسم الجيش الوطني الليبي. اللواء خليفه المسماري توفي في مصر بعد صراع مع المرض، وتم نقل جثمانه لتشييعه في جنازه عسكريه. اثناء الجنازه انفجرت سياره مفخخه اثناء تقديم التحيه العسكريه لجثمان المتوفي، مما ادى الى استشهاد 4 افراد من القوات الليبيه. التفجير ده بالاساس كان بيستهدف اللواء ونيس بوخماده قائد القوات الخاصه الليبيه، واللواء احمد المسماري المتحدث الحالي باسم الجيش الوطني الليبي، وعدد من قيادات عمليه الكرامه اللي بيقودها الجيش الوطني الليبي بقياده المشير خليفه حفتر لتحرير ارضه من اتباع المحتل العثماني اردوغان. النوع ده من العمليات بيحصل لما التكفيرين بيفقدوا سيطرتهم على ارض الواقع وبيفقدوا قدرتهم على المواجهه المباشره مع الجيش، زي بالظبط ما بيحصل في مصر. التكفيرين في الماضي كانوا بيقدروا يدخلوا في مواجهات مباشرة مع الجيش المصري في سيناء، ولكن الآن وبعد إعلان مصر العملية الشاملة سيناء 2018 فالتكفيريين فقدوا قدرتهم على المواجهة المباشرة مع الجيش المصري وبيلجأوا حاليا للتفجيرات. نرجع بقى لليبيا. ليه حاليا بيتم استهداف قيادات الجيش الوطني الليبي وتحديدا اللواء ونيس بوخماده؟ لأن الجيش الليبي بيستعد لبدء الموجة الثانية من عملية الكرامة اللي بتستهدف ضرب حكومة فايز السراج اللي في 2018 استقبلت خلوصي أكار وزير الدفاع في حكومة المحتل العثماني أردوغان. وحكيت لكم في فيديو على قناتي على اليوتيوب عن إن أردوغان عين خلوصي أكار وزير الدفاع التركي كوالي عثماني على أرض ليبيا. المهم، ليه تحديدا بيتم محاولة استهداف اللواء ونيس بوخماده آمر قوات الصاعقة الليبية؟ أولا استهدافه شخصيا لأنه ملقب بالفهد الأسمر وأسد الصاعقة الليبية، ويعد أحد أهم أعمدة الجيش الليبي. ثانيا سبب استهدافه عسكريا لأن من حوالي أسبوع حصلت خيانة للجيش الليبي في مدينة اسمها غريان. المدينة دي بتبعد حوالي 70 كيلو عن مدينة طرابلس اللي الجيش الليبي أعلن بدء عملية لتحريرها من أتباع الوالي العثماني المحتل خلوصي أكار، وكانت بمثابة ظهير آمن للجيش الليبي بيوفر الدعم بكل أشكاله لقوات الجيش الليبي التي تقاتل في طرابلس. المهم، بسبب الخيانة في مدينة غريان استشهد حوالي 40 من أفراد الجيش الليبي، وتم قتل المصابين بدم بارد في المستشفيات الليبية بأوامر مباشرة من الوالي العثماني المحتل خلوصي أكار. بعد جريمة الحرب دي اللواء ونيس بوخماده تلقى أوامر باستعادة السيطرة على مدينة غريان، فبدأ بإعلان التعبئة العامة لتحريرها. فالمحتل العثماني خلوصي أكار عايز يقتل قائد هذه العملية، لأن لو تم استعادة مدينة غريان فهتكون النتيجة ان الجيش الليبي هيحارب على جبهة واحدة وهي طرابلس، والوالي العثماني المحتل خلوصي أكار عايز يشتت ويفرق جبهات الجيش الليبي. الملخص، كلما ضاقت دائرة الحصار على محور الشر تميم بن حمد وأردوغان كلما ثبت لنا مدى علاقتهم بالتكفيريين، لأن مثلا بعد صعود الجيش السوداني للحكم وإعادة تقييمه للعلاقات اللي عملها البشير مع أردوغان، زي مثلا تسليمه جزيرة سواكن اللي موجودة في الطريق البحري لميناء جدة وقناة السويس، البشير كان سلم الجزيرة دي لأردوغان اللي كان بدوره هيعمل عليها قاعدة عسكرية تركية. الجيش السوداني عمل حاجتين: طرد الدبلوماسيين القطريين وطرد قوات الجيش العثماني المحتل اللي كانت يدوبك بتبدأ تأسس قاعدة عسكرية في جزيرة سواكن. نتيجة لكل ما سبق، فالوالي العثماني المحتل خلوصي أكار فقد الظهير السوداني الآمن اللي كان بيبعت من خلاله السلاح والدعم بكل أشكاله لضرب الجيش الوطني الليبي من الخلف، وبالتالي فقد قدرته على تشتيت الجيش الليبي وإجباره على القتال في جبهتين. فيعمل إيه؟ يروح يضرب مدينة غريان علشان يشتت الجيش الليبي. أخيرا الأمر أصبح واضح للأعمى: لا تكن خائن في صفوف الوالي العثماني المحتل خلوصي أكار، ووقت المعارك الوقوف على الحياد جريمة لا تقل عن الخيانة. وما يحدث في ليبيا يرتبط مباشرة بالأمن القومي المصري والخليجي، لأن ليبيا
لازم تبقى ظهير آمن لينا علشان ما ننضربش منها. ايه اللي هيحصل في المستقبل؟ الجولة رقم 2 من معركة تحرير طرابلس هتبدأ في القريب العاجل، وافتكروا الجملة دي كويس قوي: كلما انتصرنا في ليبيا والسودان كلما سيعلو الصراخ في الإعلام المرتزق التابع لأردوغان وتميم، وسيتألم الوالي العثماني المحتل والمركوب بتاعه تميم. لينك قناة الاحتياطية هتلاقوه في وصف الفيديو أو الكومنت، ضروري جدا تشتركوا فيها تحسبا لأي ظرف طارئ. ادعم الفيديو بشير ولايك وكومنت برأيك، ولو على اليوتيوب اشترك في القناة. أشوفكم على خير.